السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ، أرحب بكم في حصة جديدة من حصص مادة الرياضيات مستوى سنة أولى بكالوريا. اليوم إن شاء الله غادي نشوف واحد التمرين مهم من بين التمارين اللي تتحط بحالها في الفرض المحروس الأول، يعني الفرض اللي تيكون فيه الدرس ديال عمومية حول الدوال. من بين التمارين اللي تتحط في هذاك الفرض تمرين بحال هاك. داكوغ، دونك على بركة الله نخدمو هاد الدالة هادي وهاد التمرين. دونك الدالة هي عاطينا لينا معرفة بهاد الشكل هذا، اف لإكس تساوي القيمة المطلقة ديال إكس على إكس أس 2 زائد واحد. كاين اللي تيتخلع من هاد القيمة المطلقة، راه سي نورمال، متخافو ما والو. نمشي واحد ديتيرميني دي اف. هنايا باش نحدد دي اف دومين دو ديفينيسيون أمور سهلة. دونك شنو نجي ندير هنايا؟ دي اف كنشوف واش عندي شي كاسر، واش عندي شي جذر، شي غاسين. داكوغ، السنة المقبلة غادي تشوفو حويجات اخرين عاوتاني ان شاء الله. دونك هنايا في المقام عندي كسر، دونك كنشوف هاد المقام واش فيه اكس ولا لا، هي ديجا كاينه اكس. دونك شنو تنمشي ندير هنايا؟ اكس كتنتمي ار، حيت هاد الدينوميناتور اللي هو المقام خاصو يكون ديفيرون زيرو. لو دينوميناتور دو اتر ديفيرون دو زيرو. باغ لا سويت كنرجع هادي المعادلة ونمشي ندير الحل ديالها، مي توجور لا ذلك ملي توضع هذا راه كنسميها كونديسيون. دومين دو ديفينيسيون هما لي نومبر ريال اللي تيحققوا لي هاد الكونديسيون. داكوغ، الا لاحظتي انا الكونديسيون توجور فيريفي، دي اف ديما هي ار. انا تتبان لي هاد الكونديسيون توجور فيريفي، لا داعي باش نرجع هادي معادله ونضيع الوقت فيها. علاش؟ لان اكس كاري بوزيتيف وزدتي واحد نومبر اخر بوزيتيف، ديما هاد الكونتيتي غتبقى ديما ديفيرون زيرو بور تو اكس دو ار. كيل كو سوا اكس كاين في ار، يعني خذ اي عدد حقيقي بون نابورت كي نومبر ريال اللي درتي هنا وكا وزدتي واحد، ديما هاد الكونتيتي تكون ديفيرون زيرو. اذا هاد الكونديسيون توجور فيريفي. دونك شنو تندير هنا في هاد الحاله؟ يسوفي انك دير جوستيفيكون كوم سا، puisque la condition x au carré plus 1 différent 0 est toujours vérifiée, pour tout x appartient à R. alors عندك الحق دابا ديريكت تقول دي اف هي شناهي؟ هي ار. ديما اللي كانت عندنا شي كونديسيون هنا توجور فيريفي كيل كو سوا اكس ابارتي ار، يمكن ليا ندير ديريكتومون دي اف ايكال ار. تري بيان. غادي نمشي ل 2 étudier la parité de f. تري بيان. هنا بغينا نعرفو لا باريتي دو اف، سا فودير واش اف بير ولا امبير. هنا خصني نكون عارف ملي تنبغي ندير لا باريتي خصني نكون عارف دومين دو ديفينيسيون. دومين دو ديفينيسيون يلاه لقينا ار. هنا في لا باريتي كاين عندنا جوج حويجات. واحد الشرط ديما خصو يتوفر، سواء كانت لا فونكسيون بير ولا امبير. شنو هو هاد الشرط؟ انه كيل كو سوا اكس ابارتيان دي اف، اللي هنا في هاد الحاله شنو هي؟ ار. كنشوف واش موان اكس ابارتيان دي اف، اللي هي انكور راه هي ار. كيل كو سوا اكس ابارتيان ار، حنا تنعرفو ان موان اكس ابارتيان ار. الا خديتي شي نومبر غيال، لوبوزي ديالو تا هو راه غادي يبقى غيال. مثلا خديت 4 ابارتيان ار ناقص 4 حتى هي ابارتيان ار. دونك هادي إلي إيفيدون. إذا هاد الشرط ضروري ديما مكتوب. باغفوا نقدرو نديرو جوستيفيكاسيون إلا مكانتش باينة جوستيفيكاسيون، مي لا بليبار دي بروف تيبغو أو موان تسينيالي هاد الشرط، كيل كو سوا إكس أبارتيان دي إف موان إكس أبارتيان دي إف. أون أ نقدر نكتب هنا أون أ موان إكس أبارتيان دي إف، ولا غير فيرغول موان إكس أبارتيان دي إف. داكوغ. دوزيام كونديسيون، الشرط الثاني اللي خصو ضروري هو اللي مهم، انه ملي تنحسب ليماج ديال موان اكس، الا عطاتني اف دو اكس لا فونكسيون الي بير، الا لقيت ناقص اف دو اكس لا فونكسيون الي امبير. داكوغ. كنمشي لا فونكسيون اللي عندي هنا كنعوض اكس بموان اكس، واش يولي عندي؟ هنا موان اكس، هنا موان اكس، كندير اقواس. داكوغ، بلوس 1 فار. هنا ما بغيتش ندير اقواس لانه ما كاينش دوطخ تاعهم، دونك خليت غير موان اكس كومسا. لا فالور ابسولي ديال موان اكس هادي قاعده، سي لا فالور ابسولي دو اكس، باش تكون شي موان داخل الفالور ابسولي بغينا نحيدوها عندنا الحق نحيدوها. القاعده ديال لا فالور ابسولي ديال شي نومبر راه هي لا فالور ابسولي ديال لوبوزي ديالو. لا فالور ابسولي ديال موان 4 راه هي لا فالور ابسولي ديال 4. دونك هاد موان نقدر نحيدها، نكتب غير سولمون لا فالور ابسولي ديال اكس. موان اكس او كاري ليكسبونزون الي بير، نقدر نحيد هاد الموان، نجي نكتب غير اكس او كاري بلوس 1.
شنو تنلاحظ هنايا؟ لا فونكسيون هادي راه هي اف دو اكس. دونك شنو لقيت؟ ان ليماج ديال اف ديال موان اكس هي اف دو اكس. هابدا اف كي دايره الي بير، كون خرجت لي هنا ناقص اف دو اكس نقول الي بير. الوغ اف اي بير. D'accord? Je passe à la troisième question. Montrer que quel que soit x, y appartient, donc soit x appartient R plus et y appartient R plus, tel que x différent de y. غادي نمشي نحسب هاد الفراكسيون، خصني نلقاها كتساوي هادشي. داكوغ؟ دونك قال لي مونطري ان هادشي كيساوي هادشي. تخي بيان. دونك شنو غادي ندير هنايا؟ غادي نمشي نحسب اف دو اكس موان اف دو y sur x moins y égal f de x. نمشي نحسب غير ليماج ديال x par la fonction f de x راه هي التعبير هذا ديريكتومون. لا فالور ابسولي ديال x sur x au carré plus 1 moins f de y. غادي نمشي نحسب ليماج ديال y في بلاصه x هنا وهنا نعوض ب y. دونك واش غتولي عندي لا فالور ابسولي ديال y sur y au carré plus 1 ولتحت شنو عندي x moins y. هنا عندي x moins y. تري بيان. الفوق شنو غادي ندير؟ غادي نحاول ندير توحيد المقام. دونك الا درنا توحيد المقام هاد النيميراتور دينوميناتور نضربو في هذا. داكوغ؟ شتولي عندنا لا فالور ابسولي ديال x. واحد القضيه مهمه الله يرضي عليكم، هنا خديت x ابارتين r بلس ياك و y ابارتين r بلس، معنى خدام دي نومبر لي هما بوزيتيف. اذا يمكن ليا لا فالور ابسولي نحيد هنا لا فالور ابسولي ديال x غتبقى ليا هي سولمون x. كتبها ديريكتومون لان x ابارتين r بلس ça veut dire l'intervalle 0 plus infini x sur x au carré plus 1 moins y sur y au carré plus 1. très bien. هنا عندي x moins y. غنحاول هنا ندير توحيد المقام. دونك شنو غندير؟ غتولي عندي هنا x au carré plus 1 مضروبة في y au carré plus 1 وهنا x مضروبة في هادي x facteur y au carré plus 1 moins y facteur x au carré plus 1. très bien. دونك هاد الدينوميناتور احتفظت به هنايا. هنا الفوق درت توحيد المقام كسر واحد. دابا ابخي شنو غادي ندير؟ هادشي اللي كاين هنا نهبطو هنا لتحت. علاش؟ غنطبق واحد القاعده تنعرفوها حنا جميع. الا كانت عندي باغ اكزومبل ا سور بي لو تو على سي، نقدر هاد بي نهبطها هنا ونكتب غير ا سور بي سي. علاش؟ لانه الا كانت عندنا ا بي سور سي كنشادو هاد العدد اللي هو ا بي ا سور بي كنضربو في لانفيرس ديال هذا اللي هو ان سور سي. ولا ضربتي هذا في هذا وهذا في هذا تحصل اكزاكتومون على هاد النتيجه هادي. دونك حنا ديريكتومون هاد بي نهبطها ديريكتومون لتحت ونضربها في سي. وراه هاد التعبير عندي بحال هاد لا فورم هذا. غنشد هاد التعبير هذا نهبطو لتحت ونضربو في هذا. شنو يولي عندي؟ يولي عندي x au carré plus 1 facteur y au carré plus 1 مضروب في x moins y. ندير لها لي بارونتيز. والفوق شنو يبقى ليا؟ يبقى ليا هادشي الفوق ندير ليه ديفلوبمون ديريكتوم باش منضيعش وقت. x fois y au carré سي x y au carré x fois 1 سي x moins y fois x au carré c'est moins y x au carré ou moins y fois 1 c'est moins y. très bien. دونك شنو غادي ندير؟ نخلي هادشي اللي كاين لتحت x au carré plus 1 facteur y au carré plus 1 facteur x moins y. ديما الله يرضي عليكم هاد التعبير هذا في الحقيقه شنو هذا؟ هذا راه هو هذاك التاف اللي تنسموه لو طو دو فارياسيون ديال لا فونكسيون. تنديرو ملي تنبغيو نعرفو لا فونكسيون واش كرواسونت ولا ديكرواسون، يعني ملي تنبغيو نعرفو لي فارياسيون ديال لا فونكسيون كنحسبو هاد الطو دو فارياسيون. وحنا ديما ملي تنحسبو هاد الطو دو فارياسيون هاد اكس موان ايكغيك اللي كاينه لتحت ديما خاصها في الاخر خاصها تحيد من المقام. يعني هنايا ملي تنكون انا وصلت لهاد المرحله ياك خاص على فان اكس موان ايكغيك خاصني نكون عملت بها الفوق باش هاد اكس موان ايكغيك تختزل مع واحد اكس موان ايكغيك الفوق. دونك انا الفوق ديما خصني في هاد البلايص ديما نعمل نفاكتوريزي ب اكس موان ايكغيك باش تمشي ليا مع هادي ما خصهاش تبقى. داكوغ؟ تري بيان. هنا الفاكتوريزاسيون بهذا ما كتبانش لا بليبار دي طون ما تتبانش التلاميذ، ولكن مع كثره التمارين تبدا تبان ليك. غادي نجيب هاد ايكغي او سي 2 عاد هادي. دونك شنو تولي اكس ايكغي او سي 2
moins y x aussi. يعني j'ai changé l'ordre. وهذه parmi les techniques اللي تنديرو كنشونجو l'ordre باش تبان ليا الفاكتوريزاسيون ب x moins y. وهذيك ستبقى حداها. ها هي x moins y بدات تتبان. نمشي لهاد البلاصة هنا باينة x moins y. نمشي نفاكتوريزي هنايا. اش يولي عندي؟ هادشي اللي كاين هنا لتحت غنعاود نكتبو x au carré plus 1 y au carré plus 1 x moins y. هنا نعمل ب x y. إلا عملت ب x y شنو غتبقى ليا هنا؟ y moins x. تخي بيان. بلوس هنا يمكن ليا ندير أقواس هنايا x moins y. تخي بيان. أنا باغي نعمل ب x moins y الفوق. دونك هاد y و x نشونجي لوردر ديالهم. إلا بدلت جبت x هنا و y خصني نخرج واحد الموا على برا. ملي غضرب في هذا تولي موا هنا في هاد البلاصة. moins x y facteur x moins y plus x moins y. علاش؟ x au carré plus 1 facteur y au carré plus 1 x moins y. دابا شنو غندير؟ جو فاكتوريز تبع ما يلاه ذلك. غنجي ندير يساوي هنا نفاكتوريزي ب x moins y. هاهي x moins y. واش يبقى لي هنا؟ تبقى لي moins x y. وهنا اش غتبقى بحال عندنا هنا واحد هي بلوس 1. تحت نكتب هادشي كامل x au carré plus 1 فاكتور y au carré plus 1 فاكتور x moins y. دابا هاد x moins y مشات مع هادي. بقى ليا لتحت شنو بقى ليا؟ x au carré plus 1 فاكتور y au carré plus 1. والفوق هاد ناقص x y زايد واحد نقدر نشونجي لوردر. نسبق واحد هو الأول. هاد ليكسبرسيون راه هي اللي باغينا نوصل ليها هي هادي. داكوغ. واحد ناقص x y واحد ناقص x y x au carré plus 1 فاكتور y au carré plus 1. دونك راني وصلت لهداك الشي اللي طالبين مني. داكوغ. غادي نمشي دابا للكاتريام كيسيون. étudier la monotonie de f sur l'intervalle 0,1. شنو تيقول لي étudier la monotonie؟ يعني لي فارياسيون ديال لا فونكسيون. ديما نرجع سورتو هاد لي فونكسيون النوع ديال لي فونكسيون ماشي بحال لي فونكسيون اللي هما تعطوني بارابول ولا ايبربول. هادوك لي فونكسيون الفونكسيون ديال بولينوميال دو دوزيام دوغري ولا لي فونكسيون اوموغرافيك اللي تيكون على شكل f de x égale à ax زائد b على cx زائد d. هادو تنعرفو. عندنا طرق اخرى بسيطه دغيا تنجاوبو على لي فارياسيون ديالها. مي دو فاسون جينيرال شتي اون فوا يقول لك حسب هاد الطو فارياسيون ويقول لك من بعد ايتيدي لا مونوتوني شنو تمشي دير؟ كتمشي تشوف هاد الطو فارياسيون تانكادريه على في هاد الانترفال وتشوف واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. الا كان بوزيتيف لا فونكسيون إلي كرواسون. كان نيجاتيف سور هاد الانترفال لا فونكسيون إلي ديكرواسون. حنا ملي تنشوفو هاد الطو فارياسيون المقام ديالو راه بوزيتيف x au carré زائد واحد بوزيتيف وهادي بوزيتيف. دونك يكفي نشوف غير النيميراتور كي داير. إذا كان هذا بوزيتيف بوزيتيف على بوزيتيف يكون هادشي كان بوزيتيف دونك هذا بوزيتيف بالتالي اف راه كرواسون. إذا كان هذا نيجاتيف نيجاتيف على بوزيتيف غيبقى نيجاتيف دونك هذا نيجاتيف دونك لا فونكسيون ديكرواسون. دونك شنو تنمشي ندير؟ لا مونوتوني ولا ديريكتومون سور لانترفال 0,1. دونك انا كناخد x ou y في هاد l'intervalle. On a x appartient à l'intervalle 0,1. Ça implique quoi? Que x il est compris entre 0 et 1. Et y aussi appartient à 0,1. Ça implique quoi? Que y il est compris entre 0 et 1. Et après, je vais dire, باش encadrer هاد النيميراتور خاصني l'encadrement ديال x y. غنضرب هادي في هادي هادي في هادي هادي في هادي. هنا x و y راه بوزيتيف دونك غير هادي في هادي وهادي في. دونك شنو نجي ندير؟ الوغ x y 0 في 0 0 واحد في واحد واحد. من بعد شنو غادي ندير؟ عندي x y كتبان ليا صغر من واحد. دونك كي غادي نقول على واحد ناقص x y إلا عرفت أن x y صغر من هادي يعني واحد هو الكبير. إلا كان هاد العدد الأول هنا كبر من هادي لا ديفيرونس تيكون ديما بوزيتيف. وإلا كان هاد لا ديفيرونس بوزيتيف وأنا هادشي عارفو بوزيتيف دونك هذاك غادي يكون الوغ f de x moins f de y sur x moins y في هاد الحالة كتكون بوزيتيف. علاش؟ لأنو هاد الديريفاتور راه تنعرفو بوزيتيف كار 1 moins x y بوزيتيف. اي هادشي اللي كاين في المقام x au carré plus 1 فاكتور y au carré plus 1
مالو كي يدير تا هو الي بوزيتيف، وبالتالي يولي عندي بوزيتيف على بوزيتيف غيكون هادشي كامل بوزيتيف. دونك الطو فارياسيون هنا اش كيدير الي بوزيتيف. الوغ هنا شنقول دونك بويسكو هاد الطو فارياسيون اللي تنسميه باختصار تي اف، تنسمو تي اف بوزيتيف، دونك اف كي دايره اي كرواسونت يعني ستريكتومون croissante sur l'intervalle 0,1. D'accord? On a dit de même sur l'intervalle 1 plus infini. 1 plus infini. Donc on a notre deux éléments. X appartient à l'intervalle 1 plus infini. Ça implique que X est plus grand que 1. Et Y appartient à l'intervalle 1 plus infini. Ça implique que Y est plus grand que 1. Donc, نضرب هذا في هذا وهذا في هذا شتولي عندي اكس اكغيك راه كبر من واحد. دونك الا كانت اكس اكغيك تنعرفها كبر من واحد، يعني واحد هو الصغير، كي غادي يكون هاد لا ديفيرونس الا عرفت ان واحد صغر من اكس اكغيك غيكون نيجاتيف هذا، وديجا عندنا هذا بوزيتيف نيجاتيف على بوزيتيف يكون عندنا هادشي كامل نيجاتيف، يعني هاد الطو فارياسيون غادي يكون نيجاتيف. دونك سو امبليك كو في هاد الحالة ان ان موان اكس اكغيك غادي يكون صغر من زيرو، لأن واحد صغر من هذا وواحد راه صغر من هذا. داكوغ. دونك دو اف دو اكس موان اف دو ايغريك سور اكس موان ايغريك راه صغر من زيرو، كار ندير جوستيفيكاسيون هاهي اف لأن هذا راه نيجاتيف وهذا بوزيتيف، هادشي اللي نجي نكتب هنايا ان موان اكس ايغريك نيجاتيف، دونك نكتب صغر من زيرو، اي اكس او كاري بلوس ان فاكتور ايغريك او كاري بلوس ان راه إلي بوزيتيف، بالتالي يولي عندي نيجاتيف على بوزيتيف، سا دون واحد الريزولتا اللي هي نيجاتيف. الوغ مادام الطو دو فارياسيون صغر من زيرو دونك لا فونكسيون إلا ديكرواسون سور هاد لانترفال. الوغ اف est strictement décroissante voilà ولا نقول غير décroissante seulement décroissante sur l'intervalle 1 plus infini. حتى هنا راه ممكن نجي نكتب غير لانه عندي سوبيريور ايكال زيرو، دونك نقدر نكتب غير كرواسون سور لانترفال 0,1. داكوغ. حتى اللي كتبت ستريكتومون ما كاينش مشكل. داكوغ. لانه فوالا هادشي غادي تشوفو في لا ديريفاسيون. دونك فوالا دونك سي با ان بروبليم، سوا كتبتي ستريكتومون ولا غير كرواسون راه مقبوله. ديدوير لي فارياسيون دو اف سور دي اف. هنا نديرو لي فارياسيون. هنا نعطيكم هاد التفاصيل معايا. déduire les variations de f sur df يعني على الدومين دو ديفينيسيون ديالها كامل. هنا تقدر تمشي دير واحد 5 في الوثائق ديالك ولا تجي دير واحد طابلو دو فارياسيون. ها x ها f de x la fonction définie sur quoi sur r moins l'infini plus l'infini. شفنا لي مونوطوني ديال f عند المجال 0 حتى لواحد ومن واحد بلوس انفيني. دونك هنا كيفاش عند 0,1 لقينا كرواسونت. داكوغ. كنا لقينا كرواسونت ومن 1 بلوس انفيني لقينا ديكرواسونت. هادشي اللي لقينا في السؤال 4. تري بيان. هنا تنعرفو باش نستنتج لي فارياسيون ديال اف سور دي اف لا فونكسيون عارفينها الى بيغ. الا كانت بيغ ديما الله يرضي عليك ديجا شفت انا كي دايره في لي زانترفال اللي هو بوزيتيف ياك، يعني في البلاصه اللي هي فيها دينامو بوزيتيف شفنا لا مونوطوني هنا كرواسون ديكرواسون. من بعد كتشوف كاع لي نومبر اللي كاين هنا دير ليهم لوبوزي ديال الاخر، لوبوزي ديال ان يكون موان 1. داكوغ. من بعد واحد الحاجه مهمه، لا خدينا لانترفال 1 بلوس انفيني هنا ديكرواسون بويسكو لا فونكسيون بيغ في الانترفال اللي غادي يكون سيميتريك مع هذا بالنسبه لزيرو. الا مشينا لاكس دي زابسيس غادي يكون هو لانترفال موان انفيني موان 1. الا كانت هنا ديكرواسون في الانترفال موان انفيني موان 1 كتكون الا كانت هنا ديكرواسون في الانترفال تكون كرواسون، يعني لا مونوطوني تتبدل. اما كون كانت لا فونكسيون امبير الا كانت هنا ديكرواسون حتى الانترفال الاخر اللي هو موان انفيني موان 1 تكون ديكرواسون. هنا قلنا موان انفيني موان 1 هاد الانترفال راه لي سيميتريك مع هذا بارابور زيرو الا مشينا لاكس دو سيميتري. هنا ديكرواسون دونك هنا تكون كرواسون. ومن 0 ل 1 في الانترفال 0 1 هنا كرواسون بويسكو إلي بيغ، دونك في الانترفال اللي هو سيميتريك مع 0 1 اللي هو هذا تكون ديكرواسون.
هادو قواعد نقرا عليهم. هنا تنكتب ليماج ديال واحد. شحال ليماج ديال واحد؟ إلا حسبنا غادي نلقاو واحد على جوج. وهنا ليماج ديال ناقص واحد، أيضا غادي تلقاو واحد على جوج. هنا ليماج ديال زيرو إلا حسبنا غادي نلقاو زيرو. صافي وتنكونو سالين. دابا الطابلو هما مطالبينش مني طابلو فارياسيون. نتا ممكن الطابلو فارياسيون ديرو غير في الوسط. ومن بعد شنو نجيو؟ الوغ اف تجي تكتب اون اف il est croissant sur l'intervalle 0 1 et décroissant sur l'intervalle 1 plus infini. اولا تقدر تجي تقول لي on a f il est croissant sur l'intervalle 0 1 et moins l'infini moins 1 et décroissant sur l'intervalle moins 1 0 et 1 plus infini. بغيتي دير لي طابلو فارياسيون راه كلشي واضح فيه حتى هو تيبقى صحيح. سوا طابلو فارياسيون اولا تكتب لي دي فراس اللي تيعبروا على هادشي. جو ريبيت، إذا بغينا نكتبو دي فراس شنو نقول لي؟ اف il est croissant sur l'intervalle moins l'infini moins 1 هي et sur l'intervalle 0 1 toujours fermé et f décroissant sur l'intervalle moins 1 0 et l'intervalle 1 plus infini. Ça c'est tout. Alors chers élèves, merci infiniment à votre attention et je vous donne rendez-vous à la prochaine fois. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.